Hi everyone, this is Nuran from Piece of Cake with Nuran, and today I'm gonna explain our first grammar lesson. النهاردة بإذن الله هتكلم عن أول درس grammar في الشانل بتاعتنا. فعايزاكم تعملوا شوية حاجات كده بسيطة. أول حاجة ما تكتبوش أي حاجة وأنا بتكلم عشان تركزوا على قد ما تقدروا في الفيديو، وبعد ما أخلص ابقوا اكتبوا نوتس، ولو حاجة وقعت ترجعوا للفيديو تاني. طيب، تاني حاجة يا ريت نتخلص من عقدة الجرامر. ايه عقدة الجرامر؟ ان الجرامر صعب وغتت واكاديميك قوي وممل. هو الجرامر يعني لو اتاخد بطريقة اكاديميك، ان هو حاجة اكاديمية بحتة، هيبقى ممل ومتعب. بس لو حبيته وحسيت ان انت بتاخده عشان تستخدمه، which is هيحصل بإذن الله، ده اللي هيحصل، ف هتحس ان هو سلس وجميل ومفيهوش اي حاجة. And now let's start our lesson. ودلوقتي يلا نبدأ الدرس بتاعنا. Our lesson today is the structure of the sentence. تكوين الجملة. النهاردة الدرس بتاعنا عن تكوين الجملة. في ناس كتير جدا ما بتعرفش تكون جملة انجلش سليمة، بس الموضوع بسيط جدا وما فيهوش اي تعقيد. المهم نعرف ايه الاجزاء الرئيسية للجملة اللي هما 3، واعمل امثلة كتير او ادرب ايدي كتير وادرب بقي كتير على ان هو يقول امثلة او example. طيب، بعد ما عرفنا يعني ايه structure of the sentence اللي هو تكوين الجملة، ننتقل ل 3 main parts of the sentence، الثلاث أجزاء الرئيسية بتوع الجملة. عندي أول جزء اسمه subject اللي هو الفاعل، وتاني جزء اللي هو الverb اللي هو الفعل، and the third part أو ثالث جزء اللي هو الobject اللي هو المفعول. فاعل فعل مفعول، subject verb object. طيب، السبجكت والverb والobject دول لازم يبقوا موجودين عندي في اي جملة بالانجلش او حتى بالعربي. تعالوا نشوف كده في العربي. لو قلت انا احب الحيوانات الاليفة، يبقى I like pets. I like pets. انا جت بمعنى الفعل او جت في محل الفاعل. بعد كده احب، ده الفيرب، انا احب يبقى ده verb، ده الفعل بتاعي. بعد كده pets اللي هي الحيوانات الاليفه، يبقى دي المفعول. بحب ايه؟ بحب الحيوانات الاليفه، يبقى البets دي الاوبجكت او المفعول. يبقى عندي I subject، like او love دي الverb. بعد كده عندي الاوبجكت اللي هو pets. I like pets. طيب، ناخد جملة غيرها. ناخد مثلا I play football. أنا ألعب كرة القدم. I is our subject, play is our verb, and football is our object. لعبت ايه؟ لعبت كرة القدم، فالكرة هي اللي اتلعبت، فهي الأوبجكت أو المفعول بتاعي. وبعد ما اتفقنا على ان اي جملة في الدنيا بتتكون من subject verb object، هنيجي للسبجكت. السبجكت ده قد يكون noun or subject pronoun. noun او pronoun. noun يعني اسم، زي احمد، سلمى، سالي، مارك، اي اسم في الدنيا. وقد يكون pronoun يعني ضمير. طيب، عندنا subject pronouns اللي هما I أنا، we إحنا، you أنت أو أنتي أو أنتم، they هما، he هو، she هي، it لغير العاقل. يبقى تاني عندي I أنا، we إحنا، they هما، you يعني أنت أو أنتي أو أنتم، بعد كده he هو، she هي، it لغير العاقل. طيب، عندي البروناونز دي بتحل محل السبجكت، دول بس اللي يحلوا محل السبجكت. يبقى اشيل اي سبجكت في الدنيا واحط البروناون المناسب بتاعه. يبقى لو عندي السبجكت او الفاعل في الجملة احمد، وانا مش عايزة اذكر ان هو احمد، فممكن اشيل احمد واحط he. لو عندي الفاعل في الجملة احمد and مها، يبقى هما، يبقى they. اشيل احمد and مها واروح حاطه they.
لو عندي في الجملة منى يبقى أشيل منى وأحط she. يبقى أقدر أستبدل أي noun في الدنيا ب pronoun. يبقى كده عرفنا إن ال subject ممكن يجي اسم أو ضمير. اسم زي أي اسم في الدنيا، وضمير لازم يبقى من السبعة اللي أنا قلتهم اللي هما I, we, you, they, he, she, it. طيب خلصنا الجزء بتاع ال subject، نيجي للجزء بتاع ال verb، وده هنتكلم فيه عن ان الفيرب ممكن يجي فيرب عادي خالص، فيرب اساسي، او فيرب او فعل مساعد، auxiliary verb، فعل مساعد. فعل مساعد زي verb to be، verb to do and verb to have. ودول هتكلم عن كل واحد فيهم او كل مجموعة فيهم في فيديو لوحده. بس حاليا اهم حاجة يبقى عندنا حصيلة من الverbs الشائعة اللي بتتكرر كتير زي eat, read, jump, run، وكل الverbs دي. وهسيب لكم لينك في الديسكريبشن بوكس هيبقى فيه الverbs الشائعة بالترجمة بتاعتها. بعد كده نيجي للجزء الأخير اللي هو الأوبجكت. ده مفيهوش أي مشكلة ولا في أي حاجة، هي بتبقى كلمة اللي وقع عليها الفعل بس. وبكده نبقى خلصنا فيديو النهاردة. عايزاكم بس تعملوا assignment أو homework اللي هو تكتبولي 3 sentences في الكومنتس. كل واحد يدخل يتفرج على الفيديو يكتب لي في الكومنتس 3 sentences متكونة من subject, verb, object، عشان نتأكد ان كله فهم اللسن بتاعنا. وان شاء الله هحاول اصحح كل الكومنتس، ما اسيبش اي حاجة. واشوفكم في الفيديو الجاي. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب للقناة وشير للفيديو عشان يوصل لأكبر عدد ممكن، وفعلوا زر الجرس عشان توصلكم أي notifications بأي فيديو جديد. See you in the next video. Bye bye.